الثالث، تجيب طشت فيه مويه وتايد وتحط سروالك وش اسمه والشماغ تحطها في الطشت وتغسل قدامنا. يلا. وقعد بدون سروال انا في البيت. غير السروال عادي. غير السروال، روح جيب سروالك وغسله. يلا يلا قدامي. من اول قاعد ترفع الثوب. لا ترفعي صوتك والله، لولا الله ثم صالح عثيم والله ما حد يفكك مني. هين يا صالح. شفت كيف؟ هين يا صالح. هين يا صالح. شكرا يا صالح، خليتني اوصل لهذه المراحل. هين يا صالح. ارفع صوتي بكل فخر. صالح اعترف لي، انا مسوي لك شيء، مزعلك بشيء، قل لي يا اخوي، قل لي يا اخوي. هين يا ابو صلوح. اعطينا حكم الثالث، حكم رابع. خالد يبيك. طيب يا جماعة خلينا نخلص الجولة ونرجع لكم. الحكم الثالث. الحكم الثالث. هذا الحكم الثالث خلاص، تروح تجيب طشت تحط فيه هذا وتحط فيها. لا الرابع، حكم رابع. لا هذه احكامي، هذه احكامي. او جيب معجون حطه في وجهك. على معاكم مع بعض حنا، يخرب بيتك يوم جاك الدعم فرعون. صدق المثل اللي يقول فلوس غير نفوس. روح جيب معجون، هذا اسهل شيء، انا اشوف اسهل شيء. او انك تعتذر لي. والله وش في انا اعتذرت لي؟ الاعتذار من شيء من الرجال ترى عادي. إيه صح. صح، انت باقي بزر لسه ما وصلت لمرحلة okay. انا اسف اختي ساره الفيصل اني قلت لا جولة كاملة. دقيقة خلينا نفتح جولة. طيب تمام. دقيقة، الجولة ايش هذه، حكم ولا عشان نعرف؟ تمام. ولا تنفيذ؟ هذه حكم ولا تنفيذ؟ لا اشوف بنص الجولة نتكلم في الموضوع. لا يا شيخ بيشوف الدعم هو. على كيفك. ابى اشوف اذا داعمين جو وقالوا وش رايكم. يلا. لا مو على كيفك. اشكركم على لا مو ابغى اعتذار يرضيني، ابغى اعتذار، ابغى احس فيه، ابغى كذا. ما بقى غير اقوم ارقص لك هنا عشان تستنسينك. ما له دخل الرقص. خلاص كلي هوا، خلاص انا بعد كلي هوا. شوف قاعد يغلط. هي دب الاعتذار. okay السلام عليكم، انا اسف اختي ساره الفيصل اني غلطت بحقك. يعني المشكلة ان كل الناس يدرون انك ثلاثينيه، يعني شيء طبيعي. شفت وربي لا اخذها منك 5 مليون حصانه يا حيوان. الان تقعد تعتذر لي. انا اسف راحت دقيقة خلاص. okay طيب، ترى اذا سمعت صوتك اعتذر لك تراب فضخ عينك، اكلي تبن وخليني اعتذر. احترم نفسك. okay انا اسف. ترى حتى انا عندي لسان زيك عادي، ممكن ارد عليك، بس ما ابغى احترم الناس اللي عندي واحترم صالح. خلاص اكلي هوا وانتبهي. هين صالح. والله لا اروح البندر والله. حكم الاول. والله لا قاطع الاثنين. يلا كمل. كفك. ما ابي كمل اعتذارك. انا اسف اختي ساره الفيصل اني غلطت عليك وقلت عمرك 30. هذا يعني شيء يعني جدا انا اسف فيه جدا جدا، واتمنى لازم احس فيه اعتذاري. اتمنى انك تقبل اعتذاري، والله اني اتمنى انك تكوني شريكة حياتي، لكن يعني انا عارف انه صعب، يعني المسافات والبعد هذا ما ودك تبعد عن اهلك. انا اسف برضو ارجع اقول لك انا اسف اني قلت لك عمرك 30 وعندك عيال وما ادري ايش وكبيره وباقي لك يومين تموتين. الصراحة يعني والله العظيم انا بس ابغى يعني اسمع كلمة انا اسف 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 بس طول الوقت. يا اخي هذا حكم ما تبي تنفذ. طيب قلت اعتذر، ما قلتي قل انا اسف كرر. اعتذر اقول لك لي هوا خليني انا قلت. طيب لا تقاطعيني لا تقاطعيني لا تقاطعيني لا اعتذر لا تقاطعيني. حراج واحد حراج اثنين. يا رب الحين عثيم لابس السماعة. السماعة شيل السماعة يا رب صالح لابس السماعة. شو التطبيق هذا يا سعود؟ okay انا اسف لك ولاشكالك الجميلة. اتمنى يعني انك قبلت اعتذاري يا اخت ساره، لانك الصراحة منبع جمال الرياض، وانا اعتقد ان امك مصنع عسل وانجبتك، وانا متاكد انك عسل اصلي ابو طقه. ما شاء الله عليك وعلى جمالك الاوروبي. الصراحة اتمنى انك عسل وتكونين عندي عشان اكل منك. تسامح خلاص بابا بابا، ليتك عسل واغرف منك الصبح واكل، ليتك عسل وافطر فيك. انا قلت يا نزار قباني هدي. تفضل يا نزار قباني. ايه نزار قباني استريح. قلت نزار قباني. نزار قباني ايش اقول؟ قباني نزار قباني. okay يلا نزار قباني. اعتذر اعتذر اعتذر. ترى ماسك نفسي، انا خايف صالح يدعم عشان رفعت صوتي عليك. رجاء رجاء لا تخليني اسفل فيك دين تطقين. ترى من الصبح ان نعز بعض ونحب بعض، وحسينا ان قربنا نتزوج وخربت الموضوع انتي. يلا. اعتذر لك امام الجمهور باني اسأت لك، والاعتذار من شيم الرجال. والصراحة انك جميلة، انا حبيت اني اخبرك. يرجع مرة ثانية، ترى انا قلت لك اعتذار. كل ما خلاص خلص الاعتذار، والله لو يا اخي قول انا اسف، والله اسف، اقسم بالله ما كان قصدي كذا يعني. لا ما اقول كذا، ليش والله اسف ليش؟ طبق لا تخرب، صح يقول لك صالح طبق ولا تخرب عشان لا يزعل. اعتذر مو تغازل يا غبية، المفروض يقول لك اعتذر بس ما تغازل كذا. اسباني ايش تبغى يكون؟ الرجل غيور، الرجل غيور، عرفناك يا صالح. الله العقل. كم بسرعة بسرعة اخلص يا ابشر ولا يهمك، ابشر ولا يهمك يا صالح. اخيس بنت لكني انا اسف، فاشلة وجهك خايس لكني برضو انا اسف، مو عشانك عشان صالح. انا اسف والله ما كان قصدي اني اغلط عليك، ما كان قصدي. مرة اسف، مرة I'm really sorry بالانجليزي، يعني مرة انا اسف، حقا اسف. واتمنى ان صالح برضو بعد اعتذار صالح عشان انه ما يزعل بعد شيء ثاني ويقعد يجحفلنا وتخرب الامور. I'm really sorry صالح، والاعتذار من شيء من الرجال. مرة انا اسف، اسف حقا اسف. صالح انت عارف انك يعني سعادة، انت الان سعدت ساره. صالح انا اعتقد انه يعني ما شاء الله ساره انسانه. انا اسف ساره، اسف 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 اسف. اكلي تراب، افشل بنت عرفتها والله انك مروحة وتخسين بكل كلمة قلت لك اياها. حسانه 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 والله حسانه غصب عنك حسانه. وللحين بس شب ولا كلمة الحين حسانه، لانك اخذت دقيقتين قاعد تقول ابى اتزوجك وقلت ادب على من اول ساكته ومتحمله 5 دقائق عدت. اقسم بالله كانها stand up please please stand up stand up stand up. خلينا نتكلم، فرصة دقيقة اتكلم. خلي stand up صرفه صرفه فرصة دقيقة اتكلم. انا اعتذرت لك 5 دقائق، انت اللي وقفتي وتقاطعين وانا اتكلم في الاعتذار. كذاب. السالفة خلصت الحين، احنا فزنا الجولة، الحكم الاول تنفذين وطرقنا والله. فاهم؟ اسمعني. اول شيء انا قلت لك الفوز من 5000 من اول ما دخلت معاك. عيد الجولة، عيد الجولة. صالح صالح تكفى، صالح صالح تكفى، صالح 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 صلوحي بيبي صلو. لا صالح كبير، رجال كبير هنا. صالح انا اسف اني قلت لك صالح. اخوي لا ما بنفذ. ايه ما بنفذ لانه قاعد يتلكع في الحكم ويقول مدري ايش، يسبسب شوية ويغازل شوية وقلة ادب وكلام كله قليل ادب، وشوية يخش على صالح وشوية. بيتك تخطيت ال 30 انت، مني تغزل فيك الحين؟ يخرب بيتك، فاتك الشباب، فاتك قطار العمر انت. احمد ربك تغزل فيك والله، احمد ربك تغزل فيك، فاتك قطار العمر. طب انت واثق انك بتفوز في الجولة دي؟ بفوز لو ما فزت اقسم بيت الله. لا فوز. انت بتسوي نفس الالباني مع سام، تعرف هرة الالباني مع سام مع هذاك، نفس الشيء بتسوي مع سام انت. بتروح تحرق سيارته. سام باقي موجود بيبي؟ سام موجود. يا رب يا رب صالح يجي ضيف، يا رب صالح يخرب جوال الحين. لا صالح هو يقعد صاحي لين الساعة 12 ويروح ينام. ايش عرفك انت فيه؟ فين كنت واصل؟ العاب يا مدير! العاب! العاب! هي هدي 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 هدي، لا تقول كلام. يا اخي كأنه وزغة والله، زي البريعصي. Triple! Triple اول ما يبدا triple، اول ما يبدا triple نضرب نكتسح هذا triple. Okay نكتسح هذا triple. Okay okay شباب، 35 ورده، 35 ورده. عوف والله انا ما عوف. انه التاريخ يتكلم. Okay، ال triple، اول ما تبدا ال triple انك تفسح الساحه. Thank you، thank you ورداتكم، الله يجعلني فدوة. شكرا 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 شكرا، ورداتكم ورداتكم في قلبي، في قلبي ورداتكم. Triple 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 triple، جماعة شدوا. Triple. نبي نفوز عليه الجولة ذي كمان، نبي نفوز عليه. Triple. مرحبا ابو عبد الله، ابو جاسم، غياث. في triple يا عيال، في triple، في triple. حمزه. تكفون شدوا. في triple، في triple، في triple. جانا مطفي الليت، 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 جانا مطفي الليت. انها الحرب وحربي، انها الحرب وحربي، وانا من سيخوضها، وانا من سيخوضها وربعي موجودين. الحكم الاول. خليني اطق رقبتي بس دقيقه. الحكم الاول، تتغزلين فيني مده 5 دقائق، ابقهرك يا صالح. والله لو صالح هنا يا شيخ ما يخليني. والله اني خليك والله تفوز. ما ادري، احس اني بديت امون عليه، والله اني ما اعرفه، لكن ان شاء الله انه لا يتقبل تحتك، هذا. لا تحتك، لا تحتك يا ما ليل. ابغى منه شيء، والله ما ادري، انا كل ما اشوفه صاير يعني احس اني يعني يلا يا جماعة. بسوي حالي امون، يمكن اني ما يلا يا أمون، جماعة لكن شدوا. ان شاء الله يتقبل هذا المزح. ودع الجولة، قول لها bye. Bye. يلا، يستاهل الفوز. لا والله ما يستاهل الفوز، انه ما يستاهل. يا عيال تكفون، نضرب اخر الثواني، اضرب اخر الثواني، والله لا اعطيها احكام لا ادبها ادب. ابو جاسم احتمال ادخلك تنفذ حكم، بس دقيقة. انتبهوا الجحفلة، انتبهوا. ابو جاسم خلاص لا تنفذ، لا تنفذ. صالح بينك والله ما قصرت، وربي ما قصرت. صالح شكله من جد جاء ضيف، اختفى شوي ورجع، لما رجع خلصت الجولة. صالح يلا مبروك. اسمع، هو اصلا شيء، اسمع اسمع، هو والله صالح حزن عليك، قال خليه يفوز مسكين. حي عينكم، حي عينكم، والله شكرا لك يا صالح، اقسم بالله. شفت وجهك انت، شفت وجهك. 24 ساعة بروح الحين. يقول والله رحمته. 15 ساعة، 15 اشتري صعب والله، حتى نشوف كيف وجهك قبل شوي. ابى اشتري حق 50 ريال من العثيم الحين، كل المشاريب والله لا 50 اروح. ريال، سود الله وجهك، 50 ريال. بس ابغى ياكد لي انه هو صح حقهم عثيم عشان اروح اشتري. احكامك يا اخ ملك جمال اوروبا. ايه. الحكم الاول، طفي طفي اغنيتك النايمه ذي. الحكم الاول. نظام تاندين. الحكم الاول. تسمعين ولا ما تسمعين انت؟ اي اسمعك. تسمعين ولا ما تسمعين؟ الحكم الاول معجوز على كامل وجهكم خيس. الحكم الثاني. الحكم الثاني. الحكم الثاني. ممكن تجي زي الناس. تحكمين على صالح عثيم يحط صورتي. يحط صورتي عرض بدل صورة. طيب صالح تقول مسكين، ها؟ هذا المسكين هذا سكين. بدل صورة الشاهين الفرق كامل هذا. الحكم الثالث. والله ما قصرت يا صالح، والله ما قصرت، بيض الله وجهك. والله ما ايش فيك زعلان؟ ليش زعلان؟ ابدا. وي بالعكس، والله اني مرة. والله اني مبسوط، والله اني مبسوط حتى وانا صالح جحفلي مستانس. الحكم الاول، الحكم الثالث. يلا. الحكم الثالث تكتبين على الجدار. الحكم الثاني إيش؟ أحبك موت، احبك موت، تكتبين. يا اخي انت عندك جفاف، فضفض لي. تكتبين على الجدار، تكتبين على جداركم اللي وراء احبك موت سعود والخميس، تحطين قلب مكسور. جيب حكم زي الناس. نفذي. الحكم الثالث تفشين تواير سيارتك الاربع. ما عندي سيارة. الحكم الثالث شوف اظافرك، سوي كذا. ما راح اوريك. اشوف اظافرك. لا ترفع صوتك علي. لا اظافرك. شلويح، لا تصرخ علي من جد، ترى ايش الهباله ذي؟ اشوف اظافرك. شوف اظافري من دحين اقول لك. تقصين اظافرك غصبا عنك. ها قال لك غصبا عني اجيك. يلا تفضل. الحكم الثالث. الحكم الثالث لا تتدخل في والله ماني مسكره بث يا شيخ، لو انك ماني بقايله. يلا يلا بس سكر بث عشان اجي عندك يا ابو. ليش مو مال عينك؟ كنت بقول كلمة لا مرة، لا الحمد لله ما قلتها. تبغى تشطحين؟ ها بغى يطلع وجهك الاصلي. ها بنات السن هذول ما تامنهم. لا بغيت اجيب لك سبه، والله يا سبه يمكن تقفل تيك توك لمدة اسبوعين. تتعب نفسيا. بجيك البيت اللي بيمسكونها عليك وارجع. لانه شو اسمه بيمسكونها عليك، لانها مرة ضيقت لك. الحين سؤال، بسألك سؤال، الحين اقدر اسوي ابره هنا وابره هنا ويطلع لي خدود؟ اي تقدر، حطها شو اسمه filler. تصحين اسوي؟ اقرب اشوف. ها يعني من عارفه يعني فين، هنا ولا هنا ولا فين بالضبط؟ في يعني خدودك بس؟ يعني معقول اخلي خد منتفخ والثاني تغير؟ يعني بالعقل يعني تبغى تضبط خدك ولا تبغى تضبط شيء ثاني؟ يعني وجهك كامل ابغى اصير كذا. طيب اسمع، عندي طلب اباك تغني. تفضل. شوف عند اخوك من اللي يطلب؟ اذا صالح ما غصبا عنك والله. شفت يا صالح مسكين، صالح يقول والله ما ادري. اقول لك صالح استمر معاه، استمر. لا لا لا، صالح صالح اغني لك لبكرة بس فكني من شرك. لا مو صالح اللي طلب، من زينك ومن زين صوتك اصلا. زين نفذي. طيب اسمع والله بنفذ، بس غني قبل. الحكم الرابع تتغزلين فيني مدة 5 دقائق. الله سود وجهك يا اخي، اتغزل في ايش بالضبط؟ جمالي الاوروبي يعني، مو باين اني جميل؟ okay يا اخي اقسم. اي طريق غير التغزل بتصير عليك حصانه. تفضلي. okay يلا. 5 دقائق في كل جولة، في كل جولة عشان لا تنفذي الحكم. يلا. ما جاتني. دقيقة بس. بسرعة بسرعة بسرعة. تعذرت المباراة عشان البنت وجهها خايس. أفا ليه كذا تقولون؟ يعني يسبوني انت تسكت. يلا. يلا. السلام عليكم. تغزلي برضه، انا ماني فاضي. طيب بس ما عادي اغمض عيوني واتغزل عشان بتخيل احد ثاني. هذا دليل انك داخله جو ومشاعر. ايه okay، اهم شيء انا اتكلم على وجهك ولا على دقن؟ او صح sorry نسيت انه ما عندك دقن. موجود بس شفاف. تفضلي. okay اشقر قصدك. اتكلم على وجهك ولا اتكلم على عيونك الصغيرة ولا اتكلم على خشمك؟ الله. ولا اتكلم على إيش؟ ولا العضل ولا الباي ولا التراعي. بصورك streak العيال، العيال هذه خاقه علي، شوفوها المزيونه هذه لبه خشمها مفلطح ما شاء الله. الله يسود وجهك. شباب شوفوا هذا الجمال اللي تعيبون عليه كل مرة. وصاير عنده مزز ومعجبات. حي حي، تفضلي كملي. تفضلي. تفضلي كملي. احس بقمتع، تعرف القمتع؟ إيه كملي كملي يا لبى. ال double ال double ال double ال double. هذه يا اختي يا اختي كملي كملي احسن طيب لك. لا ترفع صوتك لاني والله العظيم لو رفعت صوتي. إيه كملي كملي. حصانه حصانه. يا اخي اقسم بالله يعني ماني عارفه. قرب، طب قرب وجهك عشان اشوف ملامحك صح. قرب. والله لا. تفضلي. الله يقرب. طيب قرب عشان نشوف ملامحك، انه كل شيء شفاف ما شاء الله، اللي باين خشمك بس. هذه شامة؟ قول والله ولا وسخ؟ اتوقع انه وسخ. عليك حصانه. يا اخي ماني قادر والله العظيم انه اصعب حكم جاني في حياتي. بس okay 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 يعني اتكلم. كذا ترى الداعم ينتهي يطير. Oh my God، داعم عينك يجيك على خشمه. يا عيال عسى الله يا عيال، قفلوه يا عيال، خيل يركض. دقيقة دقيقة دقيقة، وربي انك كفو ابو راشد، والله انك كفو. ارحب يا ابو راشد، ارحب ارحب. ليش تغار؟ ليش تغار؟ ليش مقهور؟ ليش مقهور ان عندي داعمين؟ ليش؟ اقسم بالله الحكم اللي بيجيك الحين مني. المهم خلينا نرجع نمدحك. لا ما في، خلاص راحت عليك حصانه. لا مو على كيفك، راحت حصانه ولا والله. لا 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 عادي اقعد لا لا عادي اقعد. لب عينك يا ابو راشد، لب عينك، قسما بالله انك كفو، بيض الله وجهك ابو راشد. عادي عادي نعيد الخمس دقائق، عادي عادي. لا لا ما تجي الحصانة عندي. والله مو على كيفك، والله لحكمك. مو حصانه، مو على كيفك. انا ما رفضت الحكم، قلت لك بنفذ الحكم عادي. لب عينك ومدري ايش. لا ما عندي. طيب يلا خلاص نبدا من دحين، نبدا دقيقة دحين، دقيقة خلاص نبدا 5 دقائق، 4 دقائق. Okay يلا خلينا تبدا دقيقة على كيفي هو. ايوه معليش ما اقدر بس بعد الجولة بنفذ لك. طيب عاش عاش عاش. يا قلبي يكفي عصاني مثل في العين قدام السهر للصبيحه والسبع يا غزال يوم شفته اخر دقيقة يا عيال، اخر دقيقة اخر دقيقة اخر دقيقة. اخر دقيقة يا عيال، اخر ثواني يا عيال، اخر ثواني. ابو ليه جحفل هذا البريعصي. اقسم بالله انك كفو، والله انك كفو. يا اعوذ بالله مرة غيور مرة. اسمعك الشيله اللي انقالت فيني. اسمع اسمع الشيله. عنده جحفله، والله العيون الصغير انها عنده جحفله. الله يلعن شكلك، صرت اسمع صدى صوتي.